احنا من خلال هاي الندوات اللي نقيمها، ومثلا الندوات اللي تناهض بعنف ضد المرأة، لكن هو مو عنف ضد المرأة، هي عنف في المجتمع اللي منتشر هسه، وهذا يرجع إلى عدم الوعي الصحي وعدم وعينا بالصحة النفسية، وشون ننشر هذا الصحة النفسية والوعي من خلال هاي الندوات والمحاضرات، على مود المرأة تكون واعية كهي كأم كمربية، لأنه هي الأساس بالمجتمع. إذا تقدر المرأة أنه تتمتع بصحة نفسية وصحة عقلية، راح تبني أجيال اللي هم يكونون قادة للمستقبل، وراح تعرف شلون تشارك الزوج وتختار الزوج المناسب اللي يكون متوافق وياها فكريا وثقافيا. فإن شاء الله احنا همنا نأمل أنه نكون كدعم للمجتمع من خلال هاي الندوات والمحاضرات. شكرا.